سفيان إعلوشن، كنظن هكذا كتنطق، قال لك الأرض مسطحة، الحرب الإيرانية الأمريكية مسرحية، هذان الصنفان لا تناقشهما أبدا، ظلمات بعضها فوق بعض. حتى انت وليدي راك داخل في الظلمات، اسمح لي. هنا حنا متفقين باللي الحرب ديال امريكا وايران ماشي مسرحيه، وحنا كنا عارفينها قبل، حنا ما محتاجينش، ولكن كاينين المسلمين اللي ضحكوا عليهم بهذا الاسطوانة هذه. ولكن الارض المسطحه، واش اي حاجة يقولها لك الغرب خص الثقة بلا دليل؟ هنا بنتي حتى انت راه ظلمات اصاحبي. انا ما كنقول لا مسطحة لا كرويه، حيت العالم لحد الان باقي ما فاتش الغلاف الجوي. العالم كامل اصاحبي، العالم باقي ما فاتش الغلاف الجوي، جميع الاقمار الصناعية وديك العالم كامل كلشي غير ابراج موجودة في الارض، ما كاين لا اقمار صناعية كدور، لا ما عندناش ادلة عليها صاحبي، ما عندناش ادلة، ما يمكنش نتيقها، ما يمكنش غير اي حاجة قالها الغرب نتيقها، ما يمكنش. اعطيني الدليل نتيق. غير امريكا قالت لك والغرب قالوا لك ارض كروية صافي خص تيقها. انا ما كروية ما مسطحة، ما عندي حتى شي دليل، انا عايش في الارض هنا اللي كنعرف كي داير الشكل ديالها الله اعلم، باقي حتى شي ديال ما عندنا. النهار غادي نمشيو نتحطو فوق القمر ونشوفوا بالتلسكوب جهة الارض ونشوفوها كروية في السماء وفي الفضاء وكما كيقولوا نتيقها. حاليا ما عندي حتى شي دليل اللي يخليني نقول الشكل ديال الارض، الارض عايشين عليها، هادشي اللي كنعرفو، ولكن ضحكوا عليكم بالخرافات وكتيقوهم. اسمح لي، الحاجة اللي كنعرفو القمر كروي، اللي كنعرفو هو كيبان من فوقنا كروي، اما الارض الله اعلم.